السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله تعالى وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه أن اليهود جاء في النبي صلى الله عليه وسلم منهم قعاد بن الأشرف وهو ابن أخطب فقال للنبي صلى الله عليه وسلم سف لنا ربك الذي بعث فأنزل الله تعالى قل هو الله أحد او كما قال عليه الصلاه والسلام وقال تعالى في شان حبيبه ومحبوبه ومعشوقه مقبلا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين أمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما العلا بكماله كشافت بدع جماله حسنت جميع فصاله صلوا عليه وآله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا لا الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم